الو. جلسة الاستماع، مساء الخير. الو، مساء الخير اختي، مساء الخير. مساء النور. اختي نسقسي، هذا وين سرقوا لي portable في la puce هذه تاعي وعندي نجمة هنايا فيها 120 الف عطر وال portable في زوج داوهم. سرقوهم لك؟ اه. سلامة راسك. يرحم والديك. نعم، ودوكا حبيت تكوبيها؟ ها؟ حبيت تكوبي la puce؟ نكوبيها ولا تحكموا كيف كيف؟ نحكموها. اه. حنايا ماشي الشرطة نحكموها. ما تنجموش تواسوا عند la police؟ شوف مسعود، اعطيني رقم هاتف تاعك دابا. شوف حنايا هنايا انت تحب تروح la police تشكي به ولا تقول له voilà سرقوا لي؟ ربي عليه عليه عليه، ولا غامسحوا لي فمي. مسيو، اعطيني رقم هاتف تاعك نبلوكي لك la puce هذا. بالي. هذا واش نقدر ندير انايا. ما عليه اختي، ما عليه. صح. Bon، عندي 053 24 16. 16. 16. 16. 87. 053 24 16 87. اه، نزيد نعطيك اسمي؟ اسمك bien sûr. اه، قرنفلة عياش. قرنفلة عياش. اه. 053 24 16 87. اه. مسيو قرنفلة. اه. شحال عندك ما شارجيت هاد la puce؟ كيف طاطا؟ شحال عندك ما شارجيت هاد la puce؟ يا ودي راني مشومي كاع، راني مش intéressé، لا خدمة لهم يحزنوا. صح، راني نسقسي فيك، قلت لي سرقوا لي ال portable يا اخي. ما عنديش بما نشارجيها يا اختي، وعليه؟ شوف خويا، تعاون معايا نتعاون معاك من فضلك. خلاص هاي نتعاون ويا يد في اليد لبناء الجزائر الغد. واش نديرو، واش نديرو اختي؟ هاد numéro متاكد منه ولا ماشي متاكد؟ شحال مرة الاخرانية اللي عيطت به وقتاش؟ عندي نهار اللي عيطت لماني تسكن في سطيف، راني شافي. وقتاش؟ نقول لك وقتها. ايه. اصبر تشوف بالحد، شوفي كان عندنا عرس بالخميس، مثلا عيطت لها بالجمعة في الأسبوع، راني شافي الجمعة le 17 ماي. Je suis vraiment désolée mais بصح هاد le numéro ça fait 3 mois ما استعملتوش. بصح انا غير ما عيطت به اه. Non, je suis vraiment désolée، راك غلط في ال numéro، هذاك مشكل اخر. كيف راني غلط اختي؟ بالك هو راك غلط في الرقم. بالك هذا الموذي اللي سرقوا لي يبدلوا ولا كيف يعمل؟ Non non non، ما يقدرش يبدلو، ما يقدر يدير له والو. ما يقدرش، محسوب يترافيكي ويدخل في التزوير ويدخل في ال trafic، ما ينجمش. لا اخ قرنفله، من فضلك. يا الاخت الكريمه، ان شاء الله ربي يطيحك في رجل صالح، ان شاء الله ربي. الله يسلمك. ان شاء الله ربي يعطيك ذرية صالحه. نصحك. احكموا. ما نقدرش نبلوكي. شوفي. عندك عليك على la police، وين تسكن نتايا؟ انا نسكن في الزمالة يا اختي. زمالة، يروح la police تاع زمالة يحكموا. ولا التليفون ماشي تاعي كاع، حتى الراجل دار فيا مزية وقال لي هكا هدر. ها. ايه ما je suis vraiment désolée، ما نقدرش نعاونك. Merci d'avoir appelé نجمه ومع السلامه.